الرجل الذي تريده جميع النساء. هو صحيح أن لكل فتاة ذوق مختلف في الرجال، لكن القاسم المشترك بين هاد الرجال والنقطة الأساسية اللي كيتمحور عليها في الإغواء وجذب النساء هي القوة. كاين فقط اختلاف في المظهر، كل بنت و style ديال الرجال اللي كيعجبها، لكن سر جذب الجنس اللطيف ليك هو شخصيتك. إلا كانت شخصيتك قوية وكتمتع بواحد الكاريزما خيالية فراك غتجذب، ما غنقولش الكل ولكن الأغلبية الساحقة. ديما كيبقاو بعض الاستثناءات، كاين اللي مصاحبة، كاين اللي مخطوبة، كاين وكاين إلى آخره. المهم كالعادة وبلا كثرة البلابلا ندوزو لما هو أهم. أول شيء خاصك تخدم عليه باش تولي مغناطيس للنساء هو شخصيتك. إلا كانت شخصيتك قوية وتايق في راسك بالجهد فراك غتولي جذاب، الدريات غادي يوليو يبانو لك بحال البطاطا. خاصك تعرف باللي في هاد ال domaine ديال التزلال ما كاينش جمل سحرية غتقولهم للبنات وغادي يطيحوا فيك، غير نسى هادشي وكاع ما تبقى تقلب على شنو تقول ولا تصنع في الهضرة. كيف ما قالوا سيادنا الوالا، الهضرة ما تشري خضرة. تقدر تكون خبرة طور في الهضرة، فإلا كنتي حشومي فاش توقف قدام البنت غتبلوكا وتودر الصندالة. المشكل ماشي في الهضرة ولا ما كتعرفش تهضر، الا كنتي تايق في راسك غطيح عليك الهضرة بحال الشتا وغتجيك من حيث لا تدري. ماشي تسمع عاد خاصك تكون تايق في راسك تسحب شي حاجة اللي ما عرفتهاش شنو هي. الثقة بالنفس كتكتسب بخطوات بسيطة وكثرة الممارسة. اهم هاد الخطوات تقبل العيوب ديالك. خاصك تكون واحد الشخص اللي مصالح مع ذاته، حتى حاجة ما كتأثر عليه، واخا ينتقدوك واخا ينقصوا منك خاصك تبقى بخير. الا ما تمزكتيش لهضرة البشر هكا غتخليهم يحسوا باللي هما ما عندهمش اصلا قيمة اللي غادي تخليك تسمع لهضرتهم وتضرك. تاني حاجة خاصك تكون انت القائد. البنت كتبغي تحس باللي هي تحت منك ماشي هي احسن منك. الغلط الكبير اللي كيطيحوا فيه الدراري هو كيبقاو يتعنبوا بلا قياس ويعظموا في البنت. الدريه ما كتبغيش هكا بتاتا، البنت كتبغي اللي يقودها ماشي هي تقود، حيت هذا ماشي الدور ديالها بكل بساطة. ثالث حاجة خاصها تكون عندك حياة، تكون مشغول وعندك اهداف ومشاريع مستقبلية، ماشي مقابله غير هي النهار وما طال وتسناها تشفر بها وتجيب لك. هادشي كيطيح من القيمة ديالك قدام البنات وبذلك كتفقد الرجولة ديالك. خاصك تكون مدبر على راسك وكتخطط لاهداف ومشاريع، هكا غتعرفك البنت قادر تسير راسك وقاد بالمسؤولية. والشيء الاخير هو خاصك تكون مرزن ومعقول وشبعان ثقافة، يكون عندك اسلوب متميز في التواصل، ما يكونش فيك التبرهيش والهضره الخاويه ديال الزناقي. داك تخسر الهضرة مع البنت والسبان ما عنده حتى معنى، ما كيبينك لا ناضي لا والو.